عايز عضلات، عايزه تخسي، عايز باور، عايز تزود وزنك، عايز تبقى وحش، عايز يبقى عندك سيكس باكس ومش عارف تعمل ايه ومتلخبط وزهقت. ما تقلقش، تعال معايا النهارده في رحله صغيره هنتعرف فيها على المكملات الغذائيه وايه الفرق بينها وبين المنشطات، وليه الناس بتخاف من المكملات الغذائيه، وعلى العكس ان كتير قوي من الناس بيقبلوا على المكملات الغذائيه. هل المكملات الغذائية فعلا خطيرة ولا دي إشاعة زي ما كتير منها متداول على السوشيال ميديا؟ وإيه الفرق بينها وبين المنشطات؟ وهل فعلا في أضرار؟ وهل ممكن أي حد يستخدم المكملات الغذائية من غير رياضة؟ يلا تعالى معايا اضغط على زرار الاشتراك الأول عشان في احتمال تكسب معايا واي بروتين ايزوليت اللي هنتكلم عليه المرة الجاية. ولو بتتابعني على الانستجرام دور على اليوتيوب قناة محمد خيري. جاهز؟ يلا بينا. البروتين بالنسبه للالياف هي التقويه، هو السماد. المصل جين بتاعه هو الكربوهيدرات، والدكتور ممكن برضو ياكد على كلامي. البروتين بيبدا عن طريقه بيوصل في الاخر انه بيبقى يوريا عشان يبدا الكلى تطرده، عشان يعدي ويوصل للكليه عشان تطرده فبيعدي على الكبد. فانت دلوقتي معده باظت، راح على الكبد، اثر لي على وظائف الكبد، بعد كده يوصل للكلى، بقت يوريا اللي هي بتخرج بره بتاثر لي على الكرياتين ووظائف الكلى. كتير قوي مكملات غذائيه، مكملات يعني منشطات كمان، لكن هي مهلكات في صالات الجيم، في صالات الألعاب الرياضية. في ضحايا كتير بسبب الإقبال على هذه النوعية. في ناس بيستهويها إنه عايز يبقى عنده الجسم اللي فيه عضلات بهذا الشكل اللي انتم شفتوه في التقرير، فيبتدي يقبل على هذه المكملات أو المنشطات. ومكملات غذائية ممكن تحت هذا المسمى الجميل يدخل بعض المواد الشيطانية يعني. طيب تعالوا ننبه الناس ونشوف نناقش هذه القضية مع ضيوفي داخل الاستوديو. انا عرضت الفيديوهات دي يا جماعه عشان اوريكم ان مش كل كلمه تسمعها تتصدق، وزي ما اتكلمنا قبل كده في الحلقه اللي فاتت بتاعه السعرات الحراريه، وهفضل اقولها انك لازم تعتمد على المصادر مش كلام وخلاص. المكملات الغذائيه بقت عنصر مهم جدا في اليوم، لان الجسم مش بياخد كفايته من الغذاء اللي موجود في الاكل، وبالاخص ان معظم الناس بتشتغل دلوقتي من الصبح بالليل وبياكلوا من بره. وطبعا اي رياضي او انسان عادي هيحس انه جسمه مش بيستفيد، لان مقدار المعادن والعناصر التانيه مش كافي. المكملات الغذائيه مش بتنطبق فقط على البروتينات او المكملات الغذائيه اللي الرياضيين بياخدوها، برضو المعادن والفيتامينات بتدخل في النظام لانها بتبقى مفقوده من الاكل، وبالتالي انت بتكملها من خلال المكملات الغذائيه. وده سواء لراجل او لست او ولد او بنت او طفل او طفله في اي مرحله عمريه، لان حتى السريلاك بيعتبر من مكملات غذائيه. تعالوا نشوف بطل من ابطال كمال الاجسام بالمملكه البريطانيه، مصطفى هضيبي، اللي اخد جوائز كتيره بالمملكه، هيقول لنا ايه النهارده عن المكملات الغذائيه. السلام عليكم يا شباب، معاكم مصطفى الهضيبي. النهارده انا كنت عايز اتكلم معاكم في نقطه مهمه جدا اللي هي المكملات الغذائيه. المكملات الغذائيه دي حاجه احنا بنحتاجها بنسبه كبيره جدا لما احنا بنكون بنحضر لبطولات. في تحضير البطولات احنا بنخش بنسبه 4000 كالوري، 5000 كالوري، تمام؟ يعني كل حاجه احنا لازم ناكلها لازم تكون نيوتريشنال فاكس بتاعتها مفيدة جدا من ناحية الزيادة الكتلة العضلية، وفي نفس الوقت من غير لما نكون بنزيد دهون في نفس الوقت. طبعا كل الموضوع ده مش بيبقى موجود في الأكل اللي احنا بناكله زي الفراخ. الفراخ بيبقى فيها بنسبة بروتين عالية جدا، بس في نفس الوقت بيبقى فيها نسبة دهون. طيب بالنسبة للحاجات اللي أنا باخدها اللي هي البروتين شيك، البروتين شيك ده أنا باخده بكون أنا عايز مثلا آخد نسبة البروتين الصافية فيه من غير لما اكون باخد معاه نسبة الدهون اللي زي لما تكون موجودة في الفراخ، تمام؟ فدي حاجة احنا بناخدها اضافية مع الاكل بتاعنا، بس مش معنى كده ان احنا بنخلي اكلنا كله من المكملات الغذائية. لكن لازم برضو تعرف ان الافراط في الشيء من غير فهم كويس ليه خطورته زي اي شيء عادي، وبنصح دايما للناس انها تعمل تحاليل كبد قبل ما تاخد اي حاجه. اكتب معايا كده: وظائف الكلى والكبد، كوليسترول، سكر صايم وفاطر.
عشان تطمن دايما على نفسك قبل ما تاخد اي حاجه. ولازم تستشير خبير تغذيه لو انت مش عارف ازاي تعمل دايت صح لنفسك عشان تستخدم فيه المكملات الغذائيه مظبوط، لان ده برضو ممكن يعرضك لمخاطر سوء التغذيه او بعض المشاكل الصحيه لو انت مش على درايه كامله بانك ازاي تستخدمها. اول حاجه الاشاعات الموجوده على النت وعدم ادراك الناس للمعلومه الصحيحه، وكمان الانواع الكتيره المختلفه اللي دايما بتيجي قدامنا واللي هنتكلم عليها في الحلقات الجايه. 2 ارتباط دايما المنشطات بالمكملات الغذائيه اللي انا مش فاهمه، يعني ده حماده وده حماده تاني خالص. 3 فكره المكملات الغذائيه انها بس بروتين. 4 ارتباط دايما المكملات الغذائيه بالوفاه. المشكله ان الوفيات اللي بتحصل سببها اتباع دايت غلط واستخدام بعض الهرمونات او المنشطات بدون وعي او فهم، وهو مات من ايه واصله كان بياخد بروتين. طيب ليه الناس بتقبل على المكملات الغذائيه؟ 1 زي ما اتكلمنا قبل كده عن عنصر الوقت، بعض الناس اللي ما عندهاش وقت انها تعمل وجبه صحيه وبالذات في السفر لمده طويله او لفتره كبيره زي الرياضيين مثلا. 2 الناس بتلجأ للمكملات الغذائية لما أكلهم مش بيبقى متوفر فيه كل العناصر والفيتامينات، وده ممكن لأسباب صحية كتير زي مثلا عمليات المعدة الشائعة اليومين دول، الناس اللي هي عايزة تخس، أو أسباب نفسية وبالتالي بيعوضوا النقص ده بالمكملات من بره. 3 بعض المكملات الغذائية زي البروتين أخدت شهرة واسعة جدا بالذات من إعلانات الموديلز اللي انتوا بتشوفوها، إن الشركات بتستخدم شكل أجسامهم القوية إنهم يعلنوا عن منتجاتهم. 4 الشباب طبعا اليومين دول اللي عايز يلحق يعمل فورمة الساحل قبل الصيف وطبعا الوقت مش بيبقى في صالحه. 5 البنات برضو اللي بتشوف الصيف هو تحقيق لكل أحلامها، عايزة تخس وتعمل بقى برازيليان بات وراها لوجو نتفليكس وتخش بقى في تتر مسلسل بي واتش بجسم باميلا أندرسون. نربط بقى أحزمتنا ونجهز للإقلاع. كتير قوي من الشباب الصغير اللي بيروح الجيم دلوقتي وبيشوف أجسام متوحشة قدامه بيبتدي دماغه تسرح بقى ويقول لنفسه ده بيضرب إيه بقى وبيعمل إيه، ويجي صاحبه التاني اللي دخل الجيم قبله بأسبوعين يقول له يابا دول بيضربوا بودر كده وجراكن كده كبيرة مليانة بودرة، مش فاهمك أنت. وهنا بقى تلاقي فيلم المصلحة نزل قدامك بتترب سلطاته ببابا غنوج. والحقيقة ان المكملات الغذائية او السبلمنتس مستحيل كل المستحيلات انها توصل للشكل اللي انتم شايفينه ده. لو كده كان زمان الطفل اللي بيرضع اللي بياخد بروتين ومعادن في السيريلاك اللي هو احنا اتكلمنا عليه ان هو سبلمنت كان وصل للمرحلة دي. لكن طبعا اللي بياخد منشطات بياخد برضه مكملات غذائية لانه مش هيقدر ياخد من السعرات الحرارية اللي محتاجها رياضي كمال اجسام الاكل العادي، لان متوسط السعرات الحراريه يا جماعه للاعب كمال الاجسام محترف ممكن توصل لاكتر من 5000 سعر حراري، وده رقم كبير جدا وما انصحش اي حد يتبع النظام الغذائي ده الا مع اخصائي التغذيه. في سنه 1954 اول من استخدم المنشطات كانوا الروس في الاولمبياد، لانهم كانوا عارفين كويس جدا بتجاربهم المعمليه على الحيوانات قدرتها على زياده الطاقه بشكل مبالغ فيه. ولكن في 2004 تم وقفها بشكل رسمي دوليا والتحذير من استخدامها وابعاد اي رياضي من المشاركه في مشاركه رسميه. وبرغم ذلك يا جماعه انتوا عارفين برضو اللي عايز بيعمل اي حاجه بيعملها. رياضي كمان الاجسام عرفوا ان في بعض المنشطات اللي ممكن يتم استخدامها قبل المسابقات وما تتكشفش، بالتالي مسيره المنشطات لم تتوقف لحد اليوم. المنشطات بتتقسم الى قسمين، الاول هو الاندروجينز ودي خاصه بهرمونات الذكوره، والثانيه الانابوليكس او خاصه ببناء العضلات. الاندروجينز بتستخدم علميا لبعض الناس اللي عندهم مشاكل في الهرمونات وبيبتدوا ياخدوا كورسات بشكل دوري عشان يعالجوها. اما الانابوليكس فبعض الامراض بعيدا عن السامعين زي الايدز اللي بيدمر عضلات الجسم، هنا الدكاتره بيستخدموها لاعاده بناء العضلات تاني بشكل سليم. والمنشطات بتتاخد بشكلين، سرنجات او تابلتس، ودي محظوره ان هي تتباع في اي متاجر او صيدلات بشكل رسمي. طيب ليه الناس بتستخدم المنشطات؟ اول حاجه لتحفيز الاداء بشكل عام سواء على صعيد كمال الاجسام او اي رياضه تانية.
زي مثلا بعض العدائين اللي هم بيلعبوا رياضة الجري، منهم دوين تشامبرز اللي اتحبس 2 بسبب تعطيل المنشطات. ومش بس كده يا جماعة، ده اتاخدت منه كل الألقاب اللي حصل عليها، حتى الفلوس اللي عملها من الرياضة اتاخدت منه برضه. 2 زيادة نمو العضلات عند الرياضيين وبالذات لاعبي كمال الأجسام، اللي منهم كتير جدا بيستخدموها لغايه دلوقتي، واللي كتير منهم اتوقف عالميا بسببها. زي مثلا ناثان دييشا 2018 بطل نيويورك اللي اتهم بدعم بعض النوادي الرياضيه بمنشطات بمبلغ 10,000 جنيه استرليني في انجلترا، واللي تم حبسه سنه بسبب الموضوع ده. بعض الناس طبعا سواء رجاله او سيدات بياخدوا المنشطات عشان يزودوا عضل وينزلوا دهون، اللي بيقولوا عليها الشباب اليومين دول التنشيف. واحد ممكن ان هي توصل لسرطانات والنوبة القلبية، زي مثلا ريتش بانا اللي كان بيعترف انه بياخد منشطات، ده غير ان هو اصلا كان بيبيعها، وتوفى بأزمة قلبية سنة 2017 في منتصف الأربعينات للأسف. دين وارن بي اللي توفى عن عمر 39 سنة بسرطان في الكبد، ومتابعي رياضة كمال الأجسام عارفين الاسمين دول كويس. عند الرجالة من الأعراض إنها ممكن تصيبهم بتقلص الخصيتين وقلة هرمون الذكورة، لأن طبعا تم الاعتماد على كمية أكبر من الهرمون بشكل خارجي، وده طبعا ممكن يعرض الرياضي بشكل كبير لعدم الخلفة او عدم الانجاب، ده غير طبعا يا جماعة ممكن توصل لسرطان الخصية. عند الستات لان اعتمادهم على هرمون الذكورة في جسمهم ده ممكن يؤدي لظهور بعض الخصائص الرجال عليهم، زي مثلا نمو شعر اللحية واختفاء الصدر كاملة وزيادة العضلات طبعا بشكل ملحوظ، ده غير طبعا تأخر او انقطاع الدورة الشهرية، ده غير بقى كمان انها ممكن توصل للايدز والهيباتيتس. ده غير بقى يا جماعه التغيير في السلوك، واللي بيخلي الرياضي يبقى على طول متنرفز ومتعصب وعايز يكسر اي حاجه قدامه، لان طبعا جسمه واخد كميه كبيره من المنشطات اللي مش قادر ان هو يستحملها. تعالوا ناخد يا جماعه ملخص الحلقه دي في 5 حاجات. 1. في فرق كبير جدا بين المنشطات والمكملات الغذائيه زي ما عرفنا مع بعض النهارده. 2. المكملات الغذائيه هي عباره عن مكملات مش بنعرف ناخدها في الاكل لأسباب كتيرة جدا زي ما احنا اتكلمنا عليها، زي ان الاكل مثلا ممكن اللي انت بتاكله بيبقى ناقص معادن واملاح، وده ممكن لانك بتعتمد على الوجبات السريعة، وده طبعا لانك انت بتبقى قاعد من الصبح لغاية بالليل في الشغل، او لان في ناس ممكن تعاني من بعض الامراض سواء الفسيولوجية او النفسية اللي جسمهم مش بيستفيد من الاكل بشكل كويس. 3. المنشطات يا جماعة ممنوعة دوليا، والمتاجرة فيها بتعرض الناس لمشاكل كبيرة جدا سواء إذا كانت على الصعيد العالمي أو المحلي. 4. المنشطات زي ما هي بتخليك شكلك حلو من بره، دي ليها أعراض مش هتعرفها إلا مع السن، ده لو أنت محظوظ. 5. ما تاخدوش يا جماعة أي معلومة من أي حد، ودايما اسأل واعرف من أصحاب الخبرات العلمية، وما تسمعش كلام صاحبك إلا لو هو معاه شهادة علمية في الموضوع ده أو غيره، غير كده أنت وهو واحد. المرة الجاية هنتكلم عن المكملات الغذائية باستفاضة أكبر، وهنبتدي بالبروتين. خليك متابع معايا عشان تعرف كل حاجة عن المكملات الغذائية في الحلقات الجاية. ولو عجبك الفيديو ده النهاردة ما تنساش تدوس لايك وتشترك معايا وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله في الحلقات الجاية. إلى اللقاء.